يعني جنس وين حواء. احط لك الشنطة؟ مع جنس حواء. إيه. رائع مصطفى اخي، اخي على طول هيك. so بضل عنا اعلان واحد رح يكون كتير كتير سريع وكتير كتير حلو، نلحق ان شاء الله، معنا 20 دقيقة. لا تخوفني، ما حسيت guys. اذا بدكم تصوروا مع حدا ما بتحسوا بالوقت، ما طعم معي، ما بتحسوا لا بالوقت ولا بشي، بس بتصوروا انتم مبسوطين. للتواصل والحجز الارض. لا بس عن جد يعني ايبو صديق اكثر من شغل. كثير بيتوشوش هو مصطفى، الموضوع بيزعجني، ما بحب حدا يتوشوش قدامي. okay اكتشفت شغله، انه ما تلفوا بهدول اللفافات. عم بلفوا كثير حلوين. wow، انتوا لسه انتوا لسه ما شفتوا النتيجة. شو؟ والله بيطلع حلو. يعني شوي. هلا بالعادة على شعر البنات التانيين احلى، لانه بالعادة على شعر البنات اللي بيمسك ال curly بيطلع احلى، بس انا على شعري لانه كثير ناعم فما بيطلع. كم ساعة ضلوا؟ هدول صار لهم شي 4 ساعات. لا.